واش لي جون مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم قررت انني يكون فيديو تو تي بو سبيسيال، نبدلو على لي روتين فلوغ بلا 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 بلا. نهضرو دابا شويه سيريو. dernièrement vu que قربوا لي زاكسبتاسيون يجيو الناس على ود لي زونيفرسيتي تو لي ناس لي بوستولاو لفرنسا. Du coup, je me suis dit, ben tiens, je vais mettre une vidéo spéciale pour ça. Ou dernièrement, j'ai fait des potes à moi qui jouent يهضروا معايا تيسقسوني على القرايه في فرنسا و comment ça marche هادشي. Du coup, قررت اني ندير لكم فيديو par rapport à ça. Et ils m'ont demandé mon avis, mon point de vue sur la situation. Du coup, كتبت هادشي pour une fois. Pour une fois كتبت هادشي في ورقه. Parce que le téléphone qu'elle change. Et du coup, la question, on a le but de la vidéo est de ça vaut le coup de déménager ou de France. De mon propre point de vue et de soi-disant mon expérience personnelle, je trouve ça sera un oui. Et ce sera un non. Un oui, il a كنتو غتجيو باش ديرو فريمون غتجيو باش تقراو واحد العام وصافي تنوضوا تقلبوا على خدمه. Ce sera un oui, un grand oui avec un O majuscule. Par contre, il a كنتو غتجيو باش تضربوا 3 سنين 4 سنين ديال القرايه ce sera un non. Je m'explique par rapport à ça. إلا كنتو غتجيو تقراو عام سيتادير عندكم ان ديبلوم ماروكان، يعني عندكم ان ديبلوم دون فوتر بوش وغتجيو غتقراو عام اخر. يعني مثلا انا كنت نقرا في ايكول دانجينيور وجيت لهنا، جيت في 3 اني، يعني كنت بروميير اني سيكل دانجينيور وجيت لفرنسا باش نقرا 4 و 5 sauf que المهم je vais vous parler de ça par la suite في la vidéo. مي فاش جيت تنادم معايا الحال دو ان حيتاش tu changes de culture, tu changes القرايه لو موند ديالك لا فامي لونطوراج تيتشونجيو بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال لي كريتير كيتشونجيو ولي فريمون كتجي كتلقى راسك تحتي وتقول وات فين انا en plus فاش جيت انا كانوا الدراري ديجا كانوا تيتعرفوا بيناتهم. يعني جيت انا قريت درت L3 عاودت اون اني جوا تابي اون اني. هاد لا كيسيون عندي دوكو بغيت نعاودها باش ما نعاودش ندير التكرار في لا فيديو. et du coup je me suis dit ça vaut pas vraiment le coup, tu vois, ça vaut pas vraiment le coup. ماشي داكشي اللي كنت ايماجيني في دماغي هو اللي لقيتو. اي سي فري سي ماشي داكشي كاع اللي كنت ايماجيني في دماغي هو اللي لقيتو. كيقول لك القرايه في فرنسا مزيانه بلا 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 بلا. صح القرايه في فرنسا مزيانه كما قلت لكم. الا كنتو غتجيو ديروا اون اني غتقراو عامكم باسطه وتقلبوا على خدمه. وي اجيو زعما افيك ان كون وي كما قلت. مي باش تجيو باش طابيو 4 سنين 3 سنين و 5 سنين ديال القرايه franchement pour moi ça vaut pas vraiment la peine. Déjà le système éducatif ديال فرنسا c'est exactement le même système éducatif بحال في المغرب. لا فاك c'est exactement بحال اللي كتقرا في لا فاك في المغرب. انا ما قريتش في لا فاك مي عارفه كيفاش كومون سا se déroule في لا فاك. c'est exactement pareil هنا في فرنسا. يعني لي بروف تيعطيوك الكور وصافي وتمشي بحالتهم. c'est à toi d'être autonome وتجلس تخدم وتجلس تقلب على راسك باش انك تجيب زعما تفاليدي لاني ديالك. مي سينو باش نكونوا بلو كلير، باش انك تكون تقرا في اون ايكول دانجينيور طيح وتنقص لا فاك كي عرفتي شنو هي كتهون حياتك راسا على عقب ناري راه ما بقيتش نعرف نهضر. راسا على عقب لان ديجا كتكون تقرا في قسم فيه 20 ما زعما في قسم صغيور
كتجي كتلقى راسك في ان فيه 60-70 واحد. يلاه كتجلس تتعارف مع شي شويش الناس وصافي. ابخي لا فاك فين جيت انا كانت في باري 12. المهم انا من النهار الاول اللي دخلت للفاك ما سحبنيش راني جيت لفرنسا، سحبني مشيت للجزائر وبالاحرى مشيت للقبائل. شوي ديزولي مي كان كلشي كيهضر بالقبائليه. عرفتي تندير ما شنو فريمون سيتي كاتاستروفيك. العام الاول نتاعي ديال فاش جيت لهنا فرنسا سيتي كاتاستروفيك. كنت كل مره كان جو فازي دي كريز وباغا نرجع بحالتي للمغرب. ما بريف نجاوب على لي كيسيون. هضرت بزاف نجاوب على لي كيسيون. الوغ جو كوني دي بوت، كنت نعرف دي بوت اللي جاو بان ديبلوم مغربي مي بالحق كانوا خدامين في المغرب وبوستولاو وجاو لهنا خدموا في فرنسا. يعني كانوا خدامين في المغرب كانوا خدامين اولا لا سوسيتي ديالهم سيتي اون فرانشيز. يعني كاينه في فرنسا كاينه في بامال كاينه في فرنسا اون فادير كاينه في فرنسا. اي جاو خدموا لقاو اون اوفر ديال une offre par rapport à l'entreprise اللي خدامين فيها هما اللي صيفطوهم لفرنسا. ابري كاينين الناس اللي لقاو دي اوفر بوستولاو عرفوا كيفاش يديروا بوستولاو وجاو يخدموا هنا في فرنسا. اي دابا خدامين مزيان. وي je vais répondre, je vais te dire oui, c'est possible d'accéder au marché du travail avec un diplôme marocain. Surtout que là, qui chauffe plus l'expérience que autre chose. De mon point de vue, que je trouve plus l'expérience qu'autre chose. Oui, des fois, que je trouve aussi les écoles, une école j'ai ou une université j'ai, ça joue aussi par rapport à ça. Alors, un diplôme marocain est-il reconnu en France? Alors, je te dirais oui, لأن كتدفع l'université كيقبلوك بالدبلوم اللي عندك وكتكون تيديروك ان دبلوم ايكيفالون. on va dire c'est équivalent يعني كيكون مقبول سي ريكونو. après يمكن لك تاكسيدي للموند دو travail كيما قلت لك دبلوم ماروكان سي فريمون افيك بوكو دو شانس ولا كنتي عندك اكسبيريونس اللي ما يلقاوهاش عند ان فرونسي فادير ولا ما يلقاوهاش على شي واحد قاري هنا في البلاد هنا في فرنسا. ما نهضرش على هذا السوجي بزاف لان سي با مون كا. باش نكونوا صريحين مع بعضياتنا ما نهضرش على هذا السوجي بزاف لان سي با مون كا. تنعرف هي كلكو بيرسون بارسي بالا كنهضر معاهم ايتو مي باش نتعمق في هذا السوجي ما يمكنليش. الوغ دوزو troisième question اللي هي alors est-ce que c'est bien de retaper une année? Oui, c'est bien de retaper une année. كيما قلت لكم هكا كتعرفوا كيف السيستم ديالو خدام، كتعرفوا بزاف الحوايج. سو بيرمي اوسي باش انكم تخرجوا تساراو تشوفوا المدينه وتحركوا فيها. كونط كون كنتو كتقراو زعما غتجيو غتقراو سيرت سيتي لو كا اوسي. ما كنتش نشوف لي ويكاند ديالي فريمون ما كنتش نشوفهم، كنت ندوزهم في لا بيبليوتيك كل نهار في لا بيبليوتيك كل ويكاند في لا بيبليوتيك باش انني نوصل معاهم من نيفو لانهم كانوا الدراري كيما قلت لكم كانوا كيقراو بداو من البروميير اني تاعهم دوكو عارفين السيستم كيفاش داير. انا كنت فورماسيون ميكاترونيك يعني ميكانيك اي اوتوماتيك شنو ميكانيك اي سيستم اوتوماتيزي جو كرا ولا اوتوماتيك. مابقيتش عقلت شنو كانت الفورماسيون اللي كانت عندي ويلي. المهم دوكو يعني كان خصني كنا كنقراو الاكثريه الاوتوماتيك اون فادير الاكثريه داكشي بلوس ميكاترونيك ما كناش نقراو ميكانيك بلو بروفونديمون. فاش طلعت العام فاش طلعت ال 3 الميكانيك خرجت ليا من ما عرفتش منين خرجت المهم من هنا. عرفتي داك الفيلم اللي كاين طومي جيري فاش يخرج له العافيه من ولا ما بقيتش عاقل منين تيخرج له العافيه من تخرج له العافيه من هنا وسوا من هنا. المهم راكم فهمتوا كيفاش جونغ vous avez imaginé كيفاش كانت الحاجه. et du coup comment vous dire كان عام قاصح
العام اللي فات جي في دي با مال دو كريز وما كنتش نشوف لي ويكاند ديالي كيما قلت لكم، كنت ندوزهم كلهم في البيبليوتيك باش انني سوليزون نوصل معاهم لو ميم نيفو ديالهم، باش انني نقدر نجيب سميتو مونسيون. اي ايفيكتيفمون جو دخلت ليسونس تاعي مونسيون سامبا با مال. المهم ملي تتبغي تابي اون اني نسيت ما قلتلكمش، ملي تتبغي تابي اون اني بحال مثلا جيت انا درت كنت بروميير اني سيكل انجينيور وجيت درت لي 3 تيكون عندك بلوس دو شانس انك تفعل لي ماستر. سي الكا بالنسبه ليا، دفعت با مال دو ماستر و جيتي اكسبتي في لا ماجوريتي. اللي ما اكسبتيش فيهم كنت نزيد ما نكملش الكانديداتور. شكرا. سيتي الكا بور مارسيل، سيتي الكا بور لو مون، وفين اخر ما كملتش كانديداتور وستراسبورغ. شكرا. الشيء الاخر كنت اكسبتي في ليون، تولوز، شكرا ليون، تولوز، مونبولي، ماشي مونبولي، دونك با مال دو فيل. واختاريت انا نمشي للغانيست، اختاريت نمشي لون ايكول دانجينيور حسن ما نمشي لون فاك. فوالا سيتي تو. ابخي العام اللي فات اوكي واحد لي بوين نسيت ما هضرتش عليه. جا في بين كنت عندي من دفعت لفرنسا جاني ان ام 1 وجاتني من ال 3. انا j'ai fait le choix d'انني ندير L3 pour les raisons que j'ai citées tout à l'heure. ما اختاريت ندير M1 على ود غنمشي نسكن بوحديتي في اون فيل ما كنعرفهاش، جو في غاليري، عمرني سكنت مع بعيد على العائله، ونمشي لفرنسا ونسكن بوحديتي كي درتو ليها. دوكو فوالا سيتي لا troisième question جاوبت ليها. alors quatrième question, est-ce que le niveau est similaire qu'au Maroc ou c'est plus élevé? يعني انا ما تنشوفش مع ضربني الضوء في عيني وكنعاود نقرا نشوف داكشي. اوكي pour mon expérience personnelle, je trouve que le niveau في المغرب est beaucoup plus élevé que le niveau هنا في فرنسا. après certes كنت تقرا في ايكول ماشي في يونيفرسيتي، يمكن ساجو بارابور سا سا ديبون كل واحد فين قرا فين كيفاش قرا مع من قرا. ابخي سيغ تلقاو بلوز الفي، نقدروا نقولوا بلوز الفي الا شفنا من ان اوتر بوين دو بلوز الفي لانهم ديجا الفرنساويين سي لور لونغ ماتيرنيل، ميم سي هنا كنا في المغرب كنقراو في لي زيتود سوبيريور كنقراو بالفرنسي. دوكو سي با باغي مي زعما كتقرا بالفرنسي يعني هما ils ont plus de facilité par rapport à la langue, même si لا كنتي كتهضر بالفرنسي راه ما غتلقاش مشكل بزاف. مي ابري certains trucs كيكونوا كيسبيكو نوطامون الا جيتي بروميير اني تاعك هنا في فرنسا غتلقى يعني اون فوا خديتي الباك وليتي هنا في فرنسا غديرلك تشقلب في حياتك. باغ كونطخ كنت قريتي 2-3 ans في المغرب وجيتي فرنسا غتلقى بان سي تو بشي بو بلوس غتلقى بلوس دو فلويديتي في القرايه. مي باغ كونطخ كيما قلت لكم الا كنتي وجيتي طحتي بحال الصاعقه troisième année هما كانوا تيقراو من الديبي ديال العام، يعني من L1 L2 L3 ولا première année deuxième année troisième année هما تيقراو تيكونوا يعني لي ماتير سي سكسيسيف، يعني تيقراو هاد لا ماتير باش العام الجاي يقراو واحد لا ماتير يعني خصهم يكونوا عارفينها، قراوها العام الجاي قراوها العام الجاي قراوها العام اللي فات باش تيديروا الرابط بيناتهم. دوكو هادشي فين غتلقاو شويه قاصحه، يعني ملي غتجيو خصكم ضروري ديرو في الاول، ضروري ديرو بروميير اني ولا دوزيام اني اللي غتطلعو فيها. المهم العام اللي غتطلعو خصكم ضروري ديرو باش تقادو النيفو مع اللي كانوا تيقراو هادي شحال من عام مع النيفو ديالهم مع النيفو ديالكم. Je sais pas si vous m'avez comprise, mais
نديرو بلي فهمتو باسكو il faut passer à autre chose. قالت لي la dernière question ما بغيتش نكتب بزاف ديال الكيسيون ça suffit. Alors je regrette d'être venue ici en France. كون سولتيني العام اللي فات نقول لكم كي حيتاش فريمون دازت عليا كحله سهله داك العام. بخير هاد العام سافا فرانشمون سافا que ce soit في niveau القرايه سافا. j'aime bien la formation déjà j'aime bien la formation. C'est un truc qui me passionne ou que j'aime bien. درت شي حاجه اللي عجباني ماشي بحال العام اللي فات لقيت راسي je me suis mis dans un bain que je connaissais pas la source. Et le choix ديالي نعاود franchement نقدر نقول لكم انني je préfère حتى نكون قبضت الدبلوم ديالي. bon pour être franche et claire et nette avec vous حتى خديت الدبلوم ديالي يعني خديت دبلوم d'ingénieur وعاديت لهنا فرنسا. déjà de 1 نقول لكم point de vue économique et point de vue économique et point de vue لاخر شنو بقى نشرح لكم علاش من point de vue علاش غيكون هكا. déjà dans un premier temps غنقرا حي 6 mois يعني باش ندفع الام 1 غيكون عندي un diplôme. déjà غيكون عندي un diplôme في l'ingénierie un diplôme d'ingénieur والثانيه غيكون عندي un autre diplôme M2 يعني ماستر un autre diplôme master يعني غيولي عندي 2 diplômes. ثاني حاجه غنقرا يعني غنكري 6 mois يعني غنخدم سواليزون قرايه هكا كنخدم ماشي خدمه غنجلس ندبر 6 mois والكرا نخلص 6 mois ومن بعد غتقلب على ستاج ديالك. après c'est vrai que le stage c'est plus coup de chance qu'autre chose. après ça reste expérience chance et كيفاش تقدر تبيع راسك. جوج 3 الحوايج اللي كيجو بارابور للستاج باش تلقاه و سي ديالك ولا كانديداتور ديالك كيفاش تقدر تبيع راسك. تما فين تتبقى القضيه. اي دوكو ملي تولي عندك زعما نيفو كو غيكون سي موان شير غتربح نيفو كو غتربح 2 ديبلوم غتربح اون اكسبيريونس بروفيسيونيل هنا في فرنسا. et 3 choix. voilà c'était mon point de vue. après كل واحد son point de vue. alors كنت جالسه غندير المونتاج وانا نسيت ما قلتش واحد لو بوين. واحد الحاجه كانوا كيقولوها كو زعما سي ملي كتمشي لفرنسا غتكسب بلوس ديكسبيريونس زعما لي فاك ماشي بحال تنخدموا بلوس براتيك كو تيوريك. alors pas du tout. ملي كتقرا في اون فاك كتقرا هي لا تيوري باسكو لو بوت التيم تاعو انك في الاخر ما يكرهوش انك تخرج ان شيرشا يعني دير الدكتوراه عندهم ايتو. دوكو يكتب عليك الكاتب يقول لك لا واه غتمشي راه بلوس ديكسبيريونس يعني غيكون بلوس تخدموا بلوس لا براتيك كو لا تيوري. با دو تو لا تيوري بزاف تنهضر بارابور لون فاك ما نهضرش بارابور اون ايكول باسكو سي با الكا. هاد العام كوميم سي فري كو كنقراو لا تيوري مي يا با مال دو براتيك. لي تي بي بيبيت مي الشيء الاخر العام اللي فات كنا كنديرو تي بي لا ماده وحده اللي كانت عندنا فيها تي بي يمكن كانت لوطوماتيك. وسي ان بوين بغيت نزيدو هو الا بغيتي تكسبوا بلوس ديكسبيريونس هي كاينه واحد اللعيبه سميتها لالتيرنانس يعني كتقلب على اون فاك تيكون باركور انيسيال وكيكون كونتينيو وكيكون ابرونتي. الا تحتي في باركور ابرونتي ما بقيتش عارفه سميتها باركور ابرونتي المهم شي حاجه بحال هكا ابرونتي يعني تدير لالتيرنانس بور سو هاد لو كان هذا كيقراوك هما التيوري وكتمشي ل اون انتربريز عندك 15
على حسب لافاك دي فوا تكون عندك 3 ايام في لونتربريز، يومين في لافاك، ولا 15 يوم في لافاك و 15 يوم في لونتربريز. فريمون سا ديبون نتاع السيستم لافاك كيفاش داير. بارابور لهاد لو كا هذا وي يعني كتكون عندك اون تري تري بون اكسبيريونس. حتى ملي كتدفع السانكيام اني يعني اون فوا تبغي تدفع باش انك تخدم، عندك بلوس دو شانس انك تخدم على واحد قرا في اون فاك نورمال، ولا قرا في اون ايكول ما كانش عنده التيرنس. t'as plus de chance كما قلت لكم كتاخدو plus d'expérience وما كيشوفوا plus l'expérience qu'autre chose. Et voilà. Du coup, je vous dis à très bientôt. J'espère que la vidéo vous a plu ou c'était constructif, on va dire. Ça vous a donné d'autres visions à la France ou des idées si jamais la voiture et tout. Voilà, موقف هنا. Je vous dis à très bientôt. Et là, je me trouve la vidéo comme d'habitude. N'hésitez pas à me laisser des pouces bleus et à vous abonner et à commenter. من هنا نتمنى نقول لكم تهلاو في راسكم والسلام عليكم. باي.